Normalement مش احنا نهضروا، هذا خوه، هو خوه، هو يهضر. لا اله الا الله. ربي يجزيه ان شاء الله وربي يحفظه، الله يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله، الله يدخل على جوارينا بالرحمة ان شاء الله، وان شاء الله اللي قاعد اليوم وان شاء الله راه عنده مقام في الجنة ان شاء الله يا ربي. وحزين حزين، انا بكيت، بصح بكيت من الداخل. قالت علاه مات في عيد وعواشير ومات يضحك، مات يضحك، عجزه ولا هذه، راه مقام كما يقول لك راه من اهل الجنة هذا. يا ربي الله يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله، والله يطول عمركم انتم كاع اللي جا، الله يطول في عمره. اقسم بالوالد هذيك تبعه من نهار اللي جا. كتر خيره. المستشفى العسكري، من نهار اللي جا، انا متبع من نهار اللي جا سيد الوالد تاع وهران، راه متبعة بخطوة بخطوة. ومؤسسة العسكرية ثاني، الله يخلف عليهم. هكا قولوا الله يحفظه. امين، الله يحفظهم كاع. المؤسسة العسكريه، مؤسسة. المؤسسة العسكرية ثاني، انا اللي شفت روحت للجزائر، روحت للجزائر هاك داروا لي، ما صابوش وين يحطونا، قال لك حازم قدامنا يكون خوك ولدنا، هذه اللي قالوها لي. الله يحفظهم والله يطول عمرهم ان شاء الله، والامن الوطني قاد الله يحفظك. وقادة سيدي بلعباس راه هنا. الوالد، الوالد بلعباس ثاني الله يطول عمره ان شاء الله، وثاني كي كان حازم في بلعباس قال له ما يخطيش. شوفوا الولاد تاعنا ورانا نلقوهم في الضراء وفي الفرح. ولاد الفاميليا هادو مصطفى. ان شاء الله يطول لهم ربي ان شاء الله. كاين واحد اللي يقول لك مرتي وشي شو راه.